احبتي في حلقة جديدة من برنامج Food Option، وياكم حسين السعد. لو نفرض ان التجنيد الالزامي اتطبق في بلدنا، فشنو راح يكون رده فعل بعض، يعني فئة من الشباب ذول المدللين المايعين؟ تعال شوفوا ويانا. هلا شباب، السلام عليكم. شو شلونك؟ الخبر الجديد شنو؟ تجنيد الزامي. صدق؟ اي والله، هاي جديد طلعوا ما والله ما علي، انا ما اروح. اوه يعني بشرتي تحترق واقعد من الصبح، ما اروح عافية. والله لا يعطيهم. تعال قوم يا ولد وياي، قوم وياي، قوم وياي، مطلوب اسمكم بالتجنيد الالزامي، يلا قوم. شو يعني؟ جيبهم وراي، تعال. طلبونا؟ جيبهم وراي. طلبونا؟ استوعب، شنو هاي؟ مو قاعد بس دعت. شنو عمو؟ لا، شو اقول لك؟ بابا انت شنو ما شايف جيش قبل؟ لا. وخر ايدك، قف عدل. هيك. اقف عدل، اطلع ايدك من جيبك انت، طلع ايدك، نزل ايدك انت، اقف بالاستعلاء. سيلفي؟ شنو سيلفي؟ شنو راح تحررون العراق انتم؟ اقف عدل، يلا استوعب. عافية عافية، ضلع زينة هاي. ولدي، اليوم عندنا قتال، بيكم خير؟ اي عمو، بينا خير. القهوة، بيكم خير، الزم الزم الزم. فيها. هلا حبيبتي، شلونك؟ اليوم مزقتهم، ما بقيت ولا واحد بيهم، بس تخربط السبايكي مالتي. باجي وين عفتيني بوحدي؟ با شعري شلون تخربط. يلا من ارجع المقر عدله. دودي. ها. اسمع هذا الشعر. عيونك. مو شرط اللي يجرحك بيده سكين. إيه. اشلون تجرحني بيده ورده. الله، روعة، سموها الهوسة، خلنا نحفزكم. ايه. داعش وينك وينك؟ وينك؟ والله بالسكين لقلع عينك. الله، حلوة. عاشت ايدك. صدق؟ والله تموت، مو طبيعية. صدق؟ اي وربي. عابت لك، ليش تقلد علي؟ أصلاً. حلوة ولا لا؟ هيجي مو؟ اي هيك. هل انت جاهز يا ابا سلاطه؟ نعم، جاهز أميري. مولانا الخليفة يقول: خذوا ثأركم من الكفرة. نعم. الرجال الى جهنم والنساء ملك لإمائكم. حياة. هؤلاء المرتدين يجب ان نقصي عليهم القصاص. نعم. هيا بنا. صوفي، سلاحك وين؟ ضيعته. خذ مكانك ايها الابله، ارفع يدك. انتم منو؟ اجلس اجلس اجلس، نحن الدولة الإسلامية أيها الأبلة. اي داعش؟ باجي كانت تحكي عليكم قبل ما انام، تخوف. أميري، إنهم أشخاص المرتدون. والله كل يوم رجعنا دفاع عمو. نعم. ما الذي تفعله ايها الشيخ؟ عابت لك، ان شاء الله ما تسمعي طب مصابوني. ما الذي تقول أيها الكافر؟ نحن لا نسبح. هيا تعالوا معنا. لا. الى يثرب. هنا وخلصت حلقتنا، ان شاء الله تشوفون القادم، ان شاء الله القادم اجمل، بس لا تنسونا باللايكات والتعليقات. في امان الله. Say what I want, what I really, really.